ومن يعرف هاي السيارة يا معركة داخله إلى جائزة. اليوم فلوقنا راح اروح لليوتيوبر اخوي حمود المغامر، لان خطيه مسوى حادث واكثر من واجب علي اروح له لان هو اخوي. تعالوا ويانا. وهنا طلعنا من شارعنا ومباشرة لقيت مجمع ملك العروض وقدامنا السنبلة، وهذا هو مول ابن حمودي. من جاي يكتب لنا بالتعليقات. وهذا التاير جاي يمشي على القاع، وهذا هو شارع العسكري قبل. وطبعا هنا لقينا سوق السبويس، وكل ما تحتاجه العائلة العراقية والنجفية موجود بهذا السوق. وهذا هو شارع السبويس، وتقريبا راح نوصل البيت حمودي. وهذا هو شارع حمودي، وهذا هو بيت حمودي. اخوي حمودي، قوم بالسلامة ان شاء الله. الله يسلمك يا ما عنده غير العافية. الله يعافيك حبيبي. والله العظيم احنا مقصرين وياك، مو شلون ما كان، الله شاهد. اشكرك على بعد الجيد. قلبي خادم اني علي، هاي جاية مو وياك ابد، الله شاهد. رحم الله والديك. بعد قلبي حمودي، عدل، قوم بالسلامة. حبيبي. حياتي.